السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المنتج يا اخوان شيء عجيب. المايكوفيجي عبارة عن مزيج من الخضروات والفطر والفواكه والتوابل المجففة الأورجانيك، مزروعة بطريقة عضوية، ممتاز لكل من يشتكي القولون، ينظف القولون، وممتاز لإنقاص الوزن وحرق الكوليسترول الضار بالجسم. مسحوق، يستخدم مع الأكل ومع الماء مرتين باليوم. أسبوع أسبوعين بإذن الله تلقى الوزن عندك ينزل ومشاكل القولون كلها تختفي بإذن الله. واسأل مجرب، واللي يبي راح أحط رقمه الحين يتواصل وياهم.